لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل هذا اليوم عيد للأمة المسلمة ووعد فيه الإحسان والمغفرة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله إلى الناس كافة فبلغ رسالته وعلم شريعته وأدى أمانته ونصح الأمة وكشف الغمة ولا نبي بعده صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا إخوة في الدين أيها الإخوة في الدين اعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجائل نيل الدرجات والعفو والغفران أيها الحاضرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا رواه البخاري وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في فضيلة هذا العيد فقد قال رسول الله فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم باها بهم ملائكة فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلي بالدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنهم فيقول ارجعوا فقد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا لهم رواه البيهقي الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أيها الحاضرون قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر رواه مسلم أيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان فرحة عند فطري وفرحة عند لقاء ربي بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فقد قال الله تعالى في شان حبيبي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر الصديق وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان
وأقصاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم وعن كل الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، خصوصا في فلسطين وفي غزة وفي إيران وغير ذلك الذين يجهدون لإعلاء كلمة الله والمسجد الأقصى، واخذل الكفرة والمبتدعة واليهود والنصارى والظالمين والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم وخالف بين